قطار التوربيني، الحاضر الغائب، حبيب الفنانين ورجال الأعمال، ومن سرعته بيقولوا خلع قضبان السكة الحديد في الصعيد. هنا البداية، الحلقة الأولى. اتقال عنه أيقونة السكة الحديد، وبعد 31 سنة من تشغيله خرج من الخدمة من غير ما يعمل حادثة واحدة. وقعت هيئة السكة الحديد عقد توريد 3 قطارات مع شركة ANF الفرنسية ضمن القطارات فائقة السرعة في الوقت ده. سنة 1982 تم توريد أول قطار بيحمل اسم التوربيني، لأنه كان آخر قطار في العالم بيشتغل بنظام التوربينات زي اللي في الطيارات. القطر الواحد بيحتوي على درجتين للمقاعد الأولى والتانية، وكان سعر التذكرة 2 جنيه، وده كان سعره عالي جدا، عشان كده اتقال عليه قطار الأثرياء، وده كان سنة 1983. وطالما سعره كان غالي قوي كده في الوقت ده، أكيد كان ليه مميزات قوية، واللي من بينها إنه سرعته كانت بتوصل ل 140 كيلو متر في الساعة، في حين إن القضبان كانت بتستحمل لسرعة 120 كيلو متر في الساعة بس. أما قصة إنه خلع القضبان في الصعيد من سرعته مش حقيقية، لأن السكة الحديد اقتصرت في الوقت ده رحلته على خط الإسكندرية بسبب ضعف الإقبال عليه في الوجه الإبلي. والحقيقة إن قطار التوربيني حقق معادلة صعبة جدا في وقته، وهي إنه كان بيقطع المسافة بين القاهرة والإسكندرية في 2 ساعات بس، ويمكن أقل، يعني بيقدر يمشي 208 كيلو متر في 2 ساعات فقط. قطار التوربيني كان بيتكون من 10 عربات، ده غير وحدتين للدفع والجر، لأنه كان القطار الوحيد اللي بدون جرار، وبتوصل الطاقة الاستيعابية للقطار ل 600 راكب في الرحلة الواحدة. والقطار كان مقرر ليه 3 رحلات يومياً ما بين القاهرة والإسكندرية، ولحد دلوقتي عمال السكة الحديد بتسمي أرقام رحلاته التوربيني. ولو كنت فاكر إن التوربيني بيركبوا رجال الأعمال والأثرياء فقط في الوقت ده تبقى غلطان. رواد قطار التوربيني كان عدد كبير جداً، أغلبهم فنانين زي إسعاد يونس ويوسف داود ويوسف منصور، طبعاً مع حفظ الألقاب، وكمان عدد كبير من الشخصيات العامة. قطار التوربيني كان ليه هيبة وهو داخل المحطة، وكمان مشهور بصوته اللي زي اللحن. اسمع كده. لدرجة إن الركاب بتقف تسيب اللي في إيديها عشان تتفرج عليه باللون المميز واللي بيكون على شكل علم مصر. عدم التزام السكة الحديد بساعات التشغيل كان سبب رئيسي في خروج قطار التوربيني من الخدمة، وده كان بعد تعاقد الهيئة مع شركة تربومايكا الفرنسية في عام 2010 لتأهيل قطار توربيني واحد بس. وكان شرط الشركة إنه يكون أقصى عدد ساعات تشغيل الماكينة 6000 ساعة بحد أقصى 8 ساعات يومياً، وده تم تنفيذه بالفعل في جداول التشغيل من خلال تشغيل القطار 2 رحلات في الأسبوع. ولكن الظروف الاستثنائية في فترات الأعياد خلته يشتغل بشكل يومي، واللي تسبب في جهد إضافي للماكينة الجديدة. كمان الشركة الفرنسية خدت على خاطرها عشان هيئة السكة الحديد جددت عجلات الوحدات وبواجي قطار التوربيني في 2007 بمساعدة شركة سيماف الوطنية، والموضوع ده سبب إزعاج للشركة الفرنسية، عشان كده رفضت صيانته مرة تانية. رفضت الشركة المصنعة للقطار إجراء عمرات إضافية بحجة إجراء تعديلات على القطار دون الرجوع ليها، وكمان أكدت عدم مسؤوليتها عن إظهار التعديلات. ولكن في آخر الحكاية رحل القطار التوربيني على الخدمة نهائياً عام 2017، وبقيت سيرته الحلوة وصوته الأحلى. لكن تفتكروا في حاجة هتعوض قطار التوربيني تاني؟